ها السطل، ها عاود دردك، زيد دردك، عاود. الصح والعمل. انا ملي كنجيب شي produit، الا ما كانتش qualité حسن مني ما نجيبوش. زايد عليا جونا فيه سبعة ديال الجفايف ممتازين. كيتركب بهذه الطريقه، كنركب الجفاف وكنعاود نطرطق هذه باش كتسد هنايا، وكتجي الفوطه ديالهم تبارك الله ميبره، فوطه كتجينا غليظة ممتازة باش كدير لنا la finition مزيان. اي بلاصة اليد ديالو كتطلع بهذه الطريقه، كنهزو باش كندي معايا فين ما بغيت. هادي عنده جوج bouchon ات، هنا باش كنخوي الماء فاش كيكون عندي عامر بالماء، وهنا فاش كنعصرو كيدور عندي الماء كندير. الا بغينا نحيدو هاد ال bouchon ه الفوقانيه، خصني نرد اليد ما تكونش طالعه بحال هكا، نهبطها وعاد كنطرطق واحد ال cravate هنا. قرب معنا شوية الشيء. هذه ها هي الثانية كذلك، وكنهز السطل ديالي بهذه الطريقة هذه باش دابا نقدروا مثلا جهة فيها الماء هو مفروق من الداخل، شي الجهة اللي كيكون فيها الماء والجهة كتكون خاويه. خوي ال bouchon هنا، خوي ال bouchon هنا. وغادي نسد عاوتاني بنفس الطريقه، ما تكونش اليد طالعه. الا كانت اليد طالعه ما غيبغيش يتسد لينا. خصني نهبط اليد باش كنحطها بهذه الطريقة هذه، كنطرطق هادو، كنطرطق هذه. donc هنا الجهة اللي كتكون عالية هي اللي كنخلي باش كنبقى نشف فيها، والجهة اللي كتكون هابطة شوية هي اللي كنعمرها بالماء. هنا كيتغسل، هنا كيتنشف. كذلك حتى les plafonds نقدر نمشي معاهم بحال هاد الجنيبات هادو. شوف هنا كيدخل، شوف يعني في اي coin تقدر تمشي معاه. حتى العصا ديالو راه طويلة شويه، خدموا في الارض شي راه طويل، كيدور بحال هكا، كيدور بحال هكا تحت الطبالي ولا السدادر، شي كنقدر نخشي كاع ال coin ات باش كنخدم بواحد السلاسه. يمكن المراة حامله، عيانه، متعوبه، كتزاول هذا العمل كامل. شوف la sauce، جاو الدراري، سير تشوف في الوقت ديال البحر، رولوا الدنيا، ربجوا الدنيا. كندير ها جوج ضربات غادي يكون باي باي. هادشي كامل كيفاش غادي نغسلو؟ دائما كنقادو كذاك البلاصة ديالو وسط الماء اللي حنا درنا هنا، كن nettoyer كذلك بالماء والتيد وجافيل. نتوما غتكونوا دايرين déjà ال produit باش كن nettoyer ونعاودو نشفو. دائما هنا سبعة ديال les rechanges. العصا كتجينا تبارك الله طويلة صحيحه. عندنا السطل كيوصلنا بهذه الطريقه، هو هذا اللي غنوريكم دابا. وما تقلبوش حيت هو ما كاينش في الاسواق، يلينغا هذا original.